مساء الخير، مساء الانوار، الله اكبر. المغرب نسالي الاذان يسالي يحبس وانا معاكم. نقول لكم شنو كاين. كيبان لكم لاكار، نتسنى غير دقيقه اللي يسالي في الاذان وانا معاكم. دونك كتبان لكم ستاسيون ديال الطريق لوطوغوس قدامنا. دونك حنا غاديين نمشي فواياج كما وعدتكم. فان شاء الله غادي نمشيو فواحد الفواياج زوينه بزاف. بغيت نبارطاجي معكم في غدا شنو غادي ندير، الاثمنه، كلشي. ولكن غدا الصباح ان شاء الله غادي غير نوصلوا، غادي نبارطاجي معكم اون ديتاي كما العاده. ما ندخل عليكم حتى شي حاجه بحاجه غادي توصلكم بالاثمنه ديالها، حتى بلاجونس اللي مشينا معاها، لان الفواياج جات على غفله، ما بقاش لينا الوقت ديال الكونجي سالا. دونك فضلنا نمشيو بهكا. كما قلت لكم صراحه الكونجي سالا. ما تخيلت راسي انني نجلس كونجي كله في الدار. صافي شفت واحد لاجونس اللي كنعرف السيد مولا طبيعه الحال. ياسين تحيه ليك، عرفت كتشوف هذا الفيديو هذا. صافي عيطت ليه، لقيت بلاصه كاينه. صافي انا وشيماء، دونك ضروري خاصنا نسافروا مجموعين. فمشينا مع سنة ترافل. طبيعه الحال بغيتوا الرقم ديالها ولا شي حاجه، راه انا غادي نخلي لكم الرقم ديالها. انا والله الا باقا ما فطرت، جيت كنكتشف الاجواء عاد ونرجع نفطر. صراحه اصلا ما فياش الجوع دابا، حيت عشيت معطله وما نسش مزيان. بقيت نعس وكنفيق، ريحة البحر في الصباح وباقي نقي، احساس زوين بزاف. شنو هاد لابلاج دابا؟ شيماء قالت لك صغيور، بصح صغيور ها هو مفطور على قد الحال ديال الدراوش، قهيوه وحلوى عصير وبيض والزيتون داك التخربيق فريميزات. المهم حنا عاد دابا فطرنا. غادي نمشيو نديرو لاكتيفيتي اللي قلت لكم عليها. طبيعه الحال مادام حنا كاينين في الحسيمه، دونك باينه شنو غادي ندير. في واحد الخلعه الصراحه، حنا زعما تايقين في ياسين، زعما راه مزعمنا ياسين اختار بكم. المهم حنا ان شاء الله غادي نديرو الغطس. مع صراحه في واحد الخلعه، لا ما عندك مناش خاطر والله الا في واحد الخلعه، ولكن المهم هي اكسبيريونس زوينه ان شاء الله وغادي تعجبك ان شاء الله. ياسين تيقول لي لا والله ما غتندمي، امل ما درتيهاش عندك الحماس معها. حاجه بصراحه تجربه زوينه، هي زوينه، ولكن راه تكون شويه الخلعه كاع. يلا تشوفي شوفوا البلاصه ديال صوري البنات، شوفوا البنات اللي كيديروا لا بلونجي. انا عرفتكم غتشوفوا واحد شويه الاهتزازات، حيت يدي على قد الحال في الهزال، ولكن راني نقنبل خليتها حتى حنا غادي نمشيو لبلاصه ديال التبدال اللي كيلبسوا بها. شيماء يلا صوري البنات تبعينا. المهم انا غادي نبارطاجي معاكم زعما الماتريال واللعيبات مما وصلت النوبه ديالنا ان شاء الله. نشوف انايا بصراحه شدني الخلعه، والله شدني الخلعه.
بغيت وما بغيت عرفتي داك. انا كندير واحد 4 ريال الزويره. ناري في واحد الخلعه لي بزاف ميمكنش. راه ياسين شبان ليك نقدر نديرها ولا ما نقدرش نديرها؟ انا كنتسنى النوبه ديالي توصل ولكن والله حتى في واحد الخلعه. يا الراس المهم يمكن ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. دابا في هاد اللحظه هادي يلاه كيتيستيو باش يشوفوا المعلومات ديالنا. اللي كديرو كاين 20 دقيقة، كاين 5 دقائق ديال الفورماسيون مع المونيتور، وربع ساعة تحت الماء فيها التصاور ديال الفيديو ديالكم. كل واحد منكم كتمشي مع مونيتور ديالها بيرسونيل، الفوندور ما كنفوتوش 5 سطور ماكسيموم. صافي الا تبانيكات شي واحد منكم ولا ما قدرتش تغطس نو رومبورس، كنرجعوا ليه هو داك الشيء اللي خلصات. وبالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش يعوموا ما يقدروش يخافوا من هاد ماشي القضيه. مشكل اختي، واخا ما نروحو ندخلو الماء نهائيا. قال لكم واخا ما عمركم ما دخلتوا الماء تقدروا ديروها. صافي ان شاء الله. لا مرحبا بكم. الا عندكم شي خلعت القيمه. المهم تمشيو عند لبنى وكريمه عطيوكم. داكور شكرا. لابسه المطريه من تحت على ود حيت الصراحه راه مكشوف. لبست سميتو والله حتى فيا الخلعه. عرفتي شنو باقي فيا اكثر حاجه؟ انني ما قدرتيش تغطس. والله لا شحال كثير ريال لا مشيتي فيها ما قدرتيش تغطس. قلت 300 درهم باي باي. اما صافي بغيتي تدخلي قررت عرفتي حيت ديك المره والله اتصلت لي واخا قلت ويلي منين مشيت ما انا نمشي للبحر نمشي للبحر نمشي للجبال نطير الماء لا راه الفوبيا اللي عندي منها راه ما يمكنش لدرجه اني ما كنعرف نعوم وانا غندخل. المهم انا هاد المنبر هذا راه الا ما خرجتش الله يستر راه شي ما نعطيها الكود وهي غتحط لكم هاد الفيديو هذا. دعوا معايا يا ربي والله تبغى نقلب فلوقي وحق الله. علي امل هي زادت لها بينك وبينه لا لا كيفوندو جماعه كيتيستي بك عاد ريح اختي ضروري تحب راسك تمشي انت اللي كيزيدك الثقل. هي قالت لي ثقيل وكيزيدها في الثقل. فين هو؟ عمري يقصي مزيان انت ما تقول لي الشبكه صور اما تبغي تصوري يلا سير يا اما يا علاش مش ضربات اهم حاجه كنت كنقول لكم عليها هي المعقم. الحمد لله كاين المعقم. كنقول ليه الماء دخل ودنيا كيقول لي انت داك وسط الماء كيفاش ما يدخلش لودنيا.
الفيديو هو الحل. المهم نخليكم تشوفوا هذا الفيديو هذا اللي عشنا